لعلاج السعال، الرشح، الزكام، السعال الحاد سواء المصحوب بمخاط أو غير ذلك. علاج السعال عند الكبار وعند الصغار بوصفات طبيعية منزلية دون اللجوء إلى المضادات الحيوية التي تتسبب في أضرار جانبية. الوصفة الأولى نحتاج إلى الزعتر والقرفة الدارسين مثل ما يسمونها في الدول العربية. هذين المكونين لهما خصائص رائعة في علاج السعال، التخلص من المخاط والبلغم المتواجد في الصدر، وأيضا إيقاف السعال وبطريقة طبيعية، والتخلص من السعال المزعج الموجود في الصدر سواء عند الكبار أو عند الصغار. يعتبر مضاد حيوي طبيعي. نضع القليل من الزعتر في كوب، نضيف له عودين من القرفة دارسين، ونضيف الماء المغلى الساخن جدا، نتركه يتخمر لمدة نصف ساعة ثم نقوم بتصفيته. نصفيه. يشرب هذا المنقوع المشروب الساخن مرتين في اليوم منتصف النهار، وتناوله أيضا بعد العشاء يعني قبل الذهاب إلى النوم. هذه العشبة، عشبة الزعتر والدارسين، تعمل على إيقاف السعال فورا وعلاجه من الصدر. يمكنكم تحلية هذا المشروب بالعسل الطبيعي النقي الصافي أو الاستغناء عن العسل وتناوله هكذا. ويمكنكم إضافة أيضا عصير الليمون الحامض إليه وهو ساخن، تناولوه وناموا. لكن أريد إخباركم أن هذا الوصفة ممنوعة للحامل، لأن الدارسين والقرفة لا ينصح الحامل شربها. هذا المشروب يحبب أن يصنع يوميا جديد. الزعتر يفيد في علاج التهاب الشعب الهوائية، ويعتبر يساعد على علاج أعراض التهاب الشعب الهوائية مثل السعال، الحمى والبلغم، لاحتوائه على مادة الكارفاكرول، وهي مادة مسكنة ومطهرة وطاردة للبلغم. كما أن الزعتر مصدر غني بالفيتامينات الهامة للجسم، خاصة الفيتامين أ والفيتامين ج. وسأقترح عليكم الوصفة الموالية أيضا لعلاج الرشح والزكام والسعال. البابون الكاموميل يعالج الرشح والسعال بطريقة طبيعية آمنة. ضعوا القليل من أزهار البابونج سواء المجففة أو الخضراء في كوب، ضيفوا لها الماء الساخن المغلى. يمكنكم إضافة عصير الليمون الحامض إلى مسحوق البابونج هذا، اتركوه يتخمر قليلا، ضيفوا العسل الطبيعي الأصلي إذا تواجد. يوميا قبل النوم تناولوه وناموا مباشرة لكي تعرقوا. الوصفة الموالية الدارسين لوحدها، القرفة ممنوعة للحامل أيضا. هذا الوصفة أضيفوا لها الماء الساخن المغلى، اتركوها تنقع لمدة نصف ساعة، قوموا بتحليتها بالعسل وضيفوا عصير الليمون الحامض. كل ليلة تناولوها حتى تمثلوا للشفاء بإذن الله. الوصفة الموالية هي الزعتر لوحدها أيضا. الزعتر مضاد حيوي طبيعي يوقف السعال فورا، يعالجه من العمق. أضيفوا له الماء الساخن المغلى والعسل وعصير الليمون الحامض، وتناولوه أيضا قبل النوم. يساعد على علاج أعراض التهاب الشعب الهوائية مثل السعال، الحمى والبلغم. الزعتر يفيد في علاج التهاب الشعب الهوائية، ويعتبر كما أن الزعتر مصدر غني بالفيتامينات الهامة للجسم. الوصفة الموالية أيضا الثوم وعصير الليمون، ثبتت فعاليته في علاج البلغم والسعال والرشح. ضعوا القليل من مبشور الثوم المهروس، ضيفوا له عصير الليمون الحامض. مضاد حيوي طبيعي يعالج السعال، يعالج البلغم، يعالج المشاكل الصدرية، مقاوم ومكافح للفيروسات. اخلطوا المزيج جيدا وضيفوا له العسل الصافي الأصلي. الليمون الحامض غني بالفيتامين سي، يكسب الجسم مناعة، يحمي الصدر من السعال خصوصا لما يخلط مع العسل. اعتمدوا هذه الوصفة، هي ممتازة، تصلح للصغار وتصلح للكبار أيضا ولجميع شرائح العمر. يتناول هذا الخليط مرتين في اليوم، مرة في الغداء ومرة في المساء أو 3 مرات في اليوم. تناولوا ملعقة منه
لا تنزعجوا من رائحة الثوم، هي مضاد حيوي طبيعي وسوف تشفيكم بإذن الله. ننتقل الآن إلى الوصفة الموالية، وصفة عصير الليمون الحامض. يعني اعصري حبة ليمون وتستخلصي العصير منها، ضيفي لها العسل الصافي الأصلي. تناولي هذا المحلول 3 مرات في اليوم حتى 4 مرات في اليوم يوميا، اصنعيه جديد. أعطي أطفالك منه، لزوجك ولأطفالك. يعالج الرشح، يعالج الزكام، يعالج السعال. الليمون الحامض مكافح للفيروسات، مكافح للبكتيريا، يقضي على البلغم، يحميكم من وضع المضادات الحيوية الاصطناعية من الأدوية والكيميائيات التي تؤذي الجسم فيما بعد ويكون لها أضرار جانبية خطيرة. الوصفة الموالية عبارة عن زيت الذرو. زيت الذرو، لا أدري في الدول العربية ماذا يسمونها، نحن في الجزائر نسميها زيت الذرو. تعالج السعال والبلغم. إذا كان هذا الزيت متواجد عندك، امنحي أطفالك منه على الريق، وليلا قبل النوم ملعقة. يمكنك تحليتها بالعسل الطبيعي الصافي الأصلي. خلطي جيدا وأعطي أطفالك ولك ولزوجك، يعني لأي إنسان مريض بالسعال والرشح يتناول هذا الخليط. هو ممتاز في إيقاف السعال، يعتبر مضاد حيوي طبيعي ومكافح للفيروسات. زيت الذرو ممتاز، كما أن العسل الطبيعي الأصلي فيه شفاء للناس. أيضا الوصفة الموالية عبارة عن زيت الزيتون البكر، تكون خالية من الملح وهي من العصر الأولى. نضع القليل منها. هذا العلاج من زمن جداتنا، كانت المرحومة أمي تعطينا إياه أثناء مرضنا بالرشح والزكام والسعال، خصوصا السعال. صالح للأطفال وللكبار ولجميع شرائح العمر. ضيفي سكر ناعم الرطب لكي يكون ناعم على الحنجرة عند الأطفال. خلطيه جيدا وتناولوه على الريق صباحا وقبل النوم ملعقة. يوقف السعال بطريقة طبيعية، لأن زيت الزيتون البكر من العصرة الأولى، هي من شجرة مباركة ومفيدة جدا في علاج السعال، وتعتبر مضادة للأكسدة ومفيدة في العلاجات المنزلية للأمراض. الوصفة الموالية عبارة عن الزنجبيل، سواء المجفف أو الأخضر. ضعيه في كوب، فيه فوائد رائعة في علاج السعال ومكافح للفيروسات والأمراض. ضعي الماء المغلى عليه الساخن جدا، يترك ينقع قليلا ويتناول سواء بتحليته بالعسل الصافي الأصلي، وضيفوا عصير ليمون حامض إليه كل ليلة تناوله. هذه العلاجات المنزلية عبارة عن مضادات للفيروسات وللسعال، تعالج السعال والبلغم وتعالج أيضا الرشح. اختاروا منها المناسب لكم وداوموا عليه حتى تمثلوا للشفاء بإذن الله. شكرا على الدعم وعلى الثقة، ونتمنى تتابعوني على الإنستغرام وصفحتي على الفيسبوك وموقعي الإلكتروني عالم هبة. نترك لكم الروابط في صندوق الوصف والتعليق المثبت. شكرا بزاف وسلام.